الغوالي، صباحكم خير، مرحبا عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. طبعا اتفقت ويا جعفر اليوم حتى نروح الى سوق الاحد. طبعا اليوم سبت، ماكو مشكله. زين، فهسه راح اروح له اني، خليكم ويانا، سووا share و like المقطع شباب. راح يكون فيديو كلش حلو من سوق الاحد. صار لنا كلش هواي ما رايحين، راح يصير سنه. فتابعوا الفيديو للاخير، راح تونسون كلش حلو. طبعا النور والسرور. شكو ماكو؟ غيرك بالقلب ماكو. يقول لي متاخر، هو يمشي على كيف. يا شايفين هيك والله الجو نار. جيبوا مستلزمات الحرارة، شفقة على نظارة خاولي بثلج. جعفر جاني، شلونك جعفر؟ والله تمام الحمد لله. شلون الغسالات؟ بعد ما شغلتهن. هي هي. اريد اربط البواري مالتهن. عمي منا شهر اذا ربطتهن ايش تيطي؟ لا لا، اليوم. هسه تشوف. هسه من نرجع من سوق الاحد. حبايب، رايحين السوق السبت، اليوم سبت، باكر احد، مو يوم مفتوح مو؟ انا وصديقي جعفر الورده الى سوق السبت. سوق الفقراء. سوق الفقراء، ماكو واحد هنا فقير حجي، بس احنا فقراء جعفر. مو لو لا؟ هو يحتاج فقراء، شنو فقراء؟ وهذا اسم هو مال الفقراء، يعني الثري ما يجي هنا، يروح للمول يشتري ماركات او ما يشتري اصلا، يجيبوا لها للبيت. اي شايف؟ يركبوا لها وهاي، يعني ما يجي هنا ويتعب نفسه. هو بس بالموبايل شويه تعب نفسه، يطلب الشغله اونلاين بس. بس هاي. تعالوا شوفوا سوق السبت اليوم. منور. شوف هذا مال الموظفين مثلا، البنطلون هذا حتى ما ادري ليش هذا سعره. How much this one، Omega؟ $5، thank you. يعني صدق سوق مال الفقراء، يعني خطيه الناس تعبانه كذا تشتري من عندهم. زين هسه انا راح اشتري من عندهم، شو اسوي؟ انا فقير والله. اريد اشوف شغلات، شوف شنو اكو ماكو. Buenos días. شوف شنو عندهم ما عندهم. هاي خوش How do you سوالف. get this one? Yeah, right down there in the middle, the white tent. ابن عطور يارا، هم ما يعرفون شنو يارا، منين، شنو الكتابة هاي. اسد. يعني المهم اي شيء يبيعوه يستفادون به خطيه. طبعا جد يعجبني اشتغل بهذا السوق والله، بس ما اعرف شلون اجيب الغراض، شلون اتفق ويا مثلا اخذ ايجار هنا، ما ادري، لازم اسال. عندي غراض كلش هو يعني اريد ابيعهن بصراحه، يعني استفاد بيهن، شكو حاطهن بالبيت هيك يعني كل شيء ما يسوون، فلازم اتصرف بيهن يعني. ها شغلات مستعمله حلوه، هيك ديكورات حلوه، انا احب هيك بصراحه، يعني نظيفه صح، يجوز شكلها عباخ متهالك، بس لا هي تغسلها ترجع جديده كلش حلوه. مثلا هاي السوالف حلوه كلش حلوه. هاي هناك عنده احذيه، خلينا نشوف الاحذيه تكرمون. طبعا عندهم ملابس بس مو مستعمله، يعني كلها جديده هاي، بس رخيصه يعني. هي شوف يجيك package 3 في 1، بس هذا كبير على صوصي. السوق بعده كله ما مفتح، يعني الساعة تقريبا راح تصير 10، لأنه باكر يكون السوق كلش ازدحام، بس احنا نتجنب الازدحام أحسن، على راحتنا نمشي نشوف شنو الوضع، شنو نريد نشتري، حتى ما نتضايق بصراحة. ها شو اشتريت؟ جاي ادور على جنطة صغيرة مال مي خزان، شايف؟ مال فلوس؟ الجو اشتد حرارة، صار نار، شرفه صار نار. يعني ما تقدر هناك تلبس شفقة، تلبس تخلي تجيب شمسية، ماكو، حارة، رطوبة، تعرق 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 هواي. شوف ها شو تبيع. حبايبنا الغالين، بعدنا مستمرين في سوق الأحد، واليوم سبت، يعني حلو، اكو شغلات كلش حلوة. انا راح اشتري بس ما اعرف شو اشتري، ما الاقي الشغلة اللي احتاجها. زين يابا. شايفين مال باب الشرجي؟ هاي سوق البالة هيجي، هاي هم هيك نفس الشيء. هنا تدور تلقى القطعة اللي تفيدك تعجبك، تاخذها وتحاسب عليها. يعني هم اكو ترى هنا اسواق عندنا مثل العراق، مثل الاردن، يعني نفس الشيء، ماكو فرق. عادي اكو ناس عايشة على هاي، اكو ناس عايشة على المولات، عايشة على الاونلاين، يعني ترى ماكو فرق. يعني عادي عادي، اذا تشوفون هنا ناس تلبس مستعمل مو غلط، عادي. هاي شغلات هم كهربائية يمكن تفيدني بصراحة، لانه محتاج للسيارة مالتي اقراص DVD، كارتون ما كارتون، يعني اكو هنا موجودة اكيد يعني، بس لازم تدور، بدك تغلب حالك عشان تلقي. هسه نشوف اقراص مال ما اعرف مال السيارة، جزء ما يشتغل على ال car. هذا فيديو كاسيت قديمات هذا. إيه. هذا فيديو كاسيت. وشماله احنا مقروضات عندنا بالعراق وهنا غالي. شوف. اي يبا، باع باع، شوف الفيديو هذا الاول القديم ابو الشريط. فيديو كاسيت. اقدم من ابو التشيس. هذا شو يسوي هنا؟ صدق كذي؟ استعدل يا كاميرا بشرفك. زين يابا، يعني شو يسوون بيها؟ غير عتيقين هنا. با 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 الصورة صدق كذي؟ زورة ما ادري شو اسمه، دعابل يابا، كنا نسميهن اسماء: الدعلج، فرفوري، ابو الشعرايه. يا الله حلو والله حلو. احلى شيء الطفوله، شفت ما تعرف شنو مسؤوليه، شنو لازم تفكر مو بس بنفسك لازم، يعني والله الطفولة حلوة حلوة كانت بصراحة، رغم مأساتها بالعراق، حرب ما حرب ما شفنا شيء، بس كانت حلوة. تشوف التين يابا مال هن هذا يشغلون الاغاني. You say by pound or Yeah, for pound. How much for pound? It's $10 a pound. 10 دولار pound؟ شنو بلحم شنو؟ عوفه عم. غالي، هو غالي التين. ليش يمه غالي؟ تين it's good. No, half pound. ها طبعا فواكه عندهم هنا، عسل، اناناس، يعني سوالف همين هاي مال زرع كذا. وهاي مولدات، مولدات يابا ايام الاستره، مولده تطفى الكهرباء، اسحب بالحبل ينقطع الحبل، ويلي. طبعا اشتريت ثلاث قطع مال اطفال منه، يعني جدد بعد الملابس جديدة حلوة من هذول الجماعه. خذ جماعة تعالوا عليهم، Mexican هم، كلش رخيص يبيعون ومحترمين. جعفر فتح وياه موضوع على كاليفورنيا، كاليفورنيا تكساس، كاليفورنيا تكساس. Muchas gracias amiga. هذا بيع تلفزيونات وعارضهن، خاف ما يشتغل. هاي شغال. هسه نشوف شنو. تعال شوف هاي السامسونج حلوه. شغلات للبنوتات الحلوات، لعابات. خلينا نحكي على ديناصورات. موضوع مفيد بالنسبة للمتابعين. احكي موضوع مفيد. السؤال هو هذا السوق كبير. تكساس بعد اكبر. ايش عجب هذا ما بي ناس؟ يعني المفروض اليوم سبت، يعني مثل مال كاليفورنيا هيك الناس. سالتني؟ رخيصة، شغلات رخيصه. هسه جاوبك حبيبي. الجو حار، الجو حار نار، ما يجون صدقني، الجو حار. يروحون للمولات. يروحون المولات، يدفع فلوس زايد ولا يصير بضربة تيفو. تيفو ايد. لا شنو؟ تيفو. جد قديم شنو غير مرض هو يصير يصيب الواحد من وراء الحر. يا تفضلوا. جعفر يقول شنو تيفويد قديم؟ يعني هو شنو، هو مسجل هو؟ 3 سنوات واسمع هاي الكلمه. شنو واحد يصير من ضربة الشمس، يعني هي تيفويد. شو قام يضحك عليها. زين ايش بيك؟ ايش ما قلت لي ايش بيك؟ هم جوعان جعفر، هم جوعان. كلش جعت. هم جاع. الله يستر. انا ما يصير اكل اي شيء هسه غير البيض السلي وصدر دجاج ما اكل. اخاف على صحتي حجي. بعد ما سمك ودجاج بمشيغن يوميا صبح ومساء. طيب هسه شفنا بدنا نمشي، شفنا Subway، خلينا نقعد بيه بس على مود شنو؟ شوي نبرد ونطلع نفكر ايش ناكل عود، احتمال ناكل. طبعا جينا هنا ال Subway، عندهم شغلات healthy، هسه راح ناخذ هذا الدجاج وسلطة هناك. طلبت one Italian، هسه تسوي لنا اياه، تحمص الخبزه، خلينا دجاج و beef بقر، وهسه نخلي منها سلطات وشنو وياها بيبسي diet، diet اهم شيء diet يابا، مو زين علينا هاي. بعدنا ما قالين الحلال، جعفر خلص نص اللفه، شنو السالفه؟ انا نزلت هاي سندويشه حلوة صغيرونه، طبعا لا تشوفها كبيره، شوف شبر ونص، وهاي البيبسي diet، اهم شيء diet مو؟ لازم. عيني اذا تاكل هي السندويشه لازم تاكل وياها diet تشرب، لانه مو زين على الصحه، صح؟ وانا الدكتور وصاني، قال لي تاكل هالسوالف بس وياها ال diet ما عليه شيء، اتوقع مو؟ صح؟ خابرنا الدكتور نسأله. هسه خاب، اليوم سبت، اليوم سبت، يلا مو مشكله، الاسبوع الجاي انا اقول له. طب هاي السندويشه دجاج نص ونص لحم بقر ويا هاي البيبسي، طبعا سعرها 18 دولار، غالي بصراحه، بغير اماكن تاخذوها ارخص، بس ما اعرف ليش هنا غالي، لانه سوق وحاره ويقول لك هذا تعبان خلينا نبيع له اي شيء، بس بصراحة غالي. وهذا العلم الامريكي الحبيب، وهذا علم السوق. هاي الالعاب هنا حلو، يعني الاطفال، بس مشكلة الجو حار والله ما يقدرون يلعبون. شوفوا هاي حاطين سفينة نوح مال فرعون، ابو الهول، هاي ابو الهول، عبالي فرعون، ابو الهول حاطين سفينة نوح، علم تكساس. شوف دائما دائما هنا بامريكا اي علم لازم بصفة علم امريكا، yeah. حتى لو طبعا. علم مرات مجمعات سكنية لها علم خاص، بس بجانبه لازم علم امريكا. مضبوط. ها هي سده هسه. سديت. طبعا هاي هنا شغلات اهل تكساس، ماشي، الشفقة والحذاء مالتهم، طبعا هذا الزي مالتهم كلش انيق التكساسيين، وهاي الشفقات هنا والحذاء ابو البوز العالي يطلع تكساسي اصلي. wow حلو، انا احب اللبس مال اهل تكساس بصراحه، جدا حلوه. جعفر اريد اقول لكم شيء، تفضل. معلومة على السريع. نعم. انتم تعرفون تكساس هي مكسيكيه بس امريكا اشترتها؟ نعم. هي مكسيكيه بالمناسبه، 60% من سكان تكساس هم Mexican. هي مكسيكيه. حتى كاليفورنيا ترى مشتريها. بنتي بال high school بالمتوسطه اجباري، تقريبا هو اجباري تتعلم ال Spanish. اي مو هنا اللغة الثانيه، انا حكيت هذا الموضوع. الاولى، شنو الثانيه؟ لا، اللغة الثانية بعد الانجليزي اسباني. انا اقول الاولى. شنو الاولى؟ يعني كيف؟ الناس يحجون هنا اسباني اكثر من الانجليزي. تواجدهم نعم، بس كقانونيا انجليزي بعدين الاسباني. قانون بتكساس. عندنا نمشي، جعفر قال العلاقة مالتي ماكو، خطير ضيع العلاقة مالته بيها ملابس، يريد يرجع يدور عليها، ما يدري هنا الطايح رايح. صدق تحكي انت؟ دور بالمطعم شوفه بلكي موجود. ها المطعم هذا، افتح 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 بلكي موجود. هذيك علاقتك إيه، جايبها على اساس جايبها. لا اقول لك موجوده، حبي مال حلال ما يروح. يلا تونس، قاعد يضحك، رجعت الابتسامة بوجهه. صار لازم الواحد ينتصر. طبعا هذا يبيع طاوات وفخار، جد حلوه، هاي جد حلوه. اريد لي سكينه. زين، سكينة، تريد سكينة ملح؟ زين، هاي كلها فخار حلوة. هاي شغلات هنا هم مستخدمة بس يعني تشتغل عادي، مثلا drill عندهم، اسألها والله بيش ال drill هاي؟ لا ادري اليومي. هذا الاحمر، انا والله محتاجه. 20. 20؟ اوف بلاش، خليني اشوفه يشتغل. جعفر ايش يقول لي هسه؟ يقول لي صدق حاره، اخاف مو حارة وتزعل. بعد انا ليش دارد اطلع منها يا حبيبي؟ صدقني ورا الحر. خطير. تحمل الحر. شوف هذا، شوف هذا، شوف هذا كله عرقان من فوق لجو. شنو هاي؟ على اي اساس عمي؟ اتحمل الحر ولا اتحمل 4000 دولار ايجار بيت. قاعد هنا رخيصه، بنزين نص السعر، الايجار نص السعر، الاكل نص السعر. فيها فلوس، هو الشغل نفسه موجود. طيب انت تدفع 4000، يعني ما تقدر تطلع 4000 كاليفورنيا؟ شو يطلع 4000؟ يراد لك ثلاثة يشتغلون بالبيت. لا مستحيل، لا. ما تقدر، لا. ايه عندك غلاء معيشة يطوق حبيبي. يراد الشخص يشتغل. الله كريم. هسه خلينا نروح للسياره، هسه السيارة نار. حبايبي، لا تنسون تسوون لنا share و like. احنا ما مقصرين وياكم، لا تقصرون ويانا بال comment كذلك، وشاركوا المقطع ويا احبابكم واصدقائكم. هاي من يقول هيك؟ من يقول هيك؟ ما يعرفونه، كتبوا لنا بالتعليقات. من يقول هيك؟ هاي السيارة هسه صايرة نار اكيد، يعني نفتح الصندوق، صندوق لو اللي ورا. شوف الفيديوهات الباقية بالقناه. اي والله. جوله. وحش جعفر، وحش، عافية. دعموه، دعموه القصي. دعموني. مع السلامة حبايب، تشوفوني ان شاء الله في مقاطع اخرى. حتى العرق نزل بعيني. قام ما يشوف. اي والله، تشوفونا في مقاطع اخرى حبايب. لا تنسون تسوون لنا like و share، ومع الف سلامة.